السكسي من الوصفات الحلو اللي كتير سهلة ومكوناتها متوفرة بكل بيت، وحتى بهاي الوصفة فينا نلعب نحن كمان بالمكونات، ومكونات جدا سهلة وبسيطة، وبتعملنا ب5 دقايق أكلة حلو كتير لذيذة. أكيد بنبدأ بالمكونات. مكعب زبدة عبارة عن 250 جرام، وكاسة كاكاو، ونصف كاسة مي، ونصف كاسة سكر، وتقريبا 400 جرام بسكوت بنقطعه وبنكسره، يعني تقريبا باكيتين. الباكيت نحن عنا بيجي فيه 200 جرام، ما بعرف حسب كل بلد قد بيكون الباكيت البسكوت. وبنحط المكونات كلها، بنشغل الغاز وبنحط الزبدة وبنحط نص كاسة السكر وبنحط نص كاسة المي وبنحط كاسة الكاكاو وبنحركهم كلياتهم سوا. وأنا صراحة بزيد لهم ظرف فانيليا ورشة نص كفة، طبعا نص كفة اختياري، و5 دقايق عنا لتتعقد وتسمك معنا. وبعدين بنزيد البسكوت وبنشيلها من على النار، بنزيد البسكوت وبنعملها رولات وبنحطها بالفريزر لمدة ساعتين. هلأ للأمانة نحن فينا نلعب بالسكر، نزيده أو بنقلله حسب الرغبة، وحتى البسكوت فيكم يكون البسكوت أخف من هيك، أنا بحب بسكوتة كتير، بس انتو فيكم حتى كمان تخففوا البسكوت وتكون الشوكولا أكتر من البسكوت، وهذا الشي كله بيعود إلكم وصحة وعافية.